دي حاله presented by left hemiparesis او hemiparalysis، حد كبير في السن. ولما جينا بصينا على sequences احنا محضرين sequence T1 T2 flare diffusion ADC susceptibility weighted damage. الامتحانات بتيجي كده، والشغل بيجي مش كده قوي، لان احنا في الشغل بنقعد على ورك ستيشن. محدش يكتب خالص من على الافلام، احنا بنقعد على ورك ستيشن. انما احيانا في الامتحانات كتير مش بيبقى متاح لينا ورك ستيشن، فبنجيب السبوت كده. ايه الفرق ان انا اجيب امتحان سبوت؟ انا عايز اعرف الدايجنوزس على طول. طب ايه بقى الفرق ان انت تقعد على ورك ستيشن تشتغل على حاجه ورك ستيشن في لونج كيس؟ الفرق ان انا عايزك تدور على الباثولوجي فين من وسط حاجات كتير نورمال وتطلعها. فدي تيبيكال سبوت الامتحان. احنا جايبين كذا سيكونس، في هنا في التي 1 في سيجنال التريشن، تي 2 في سيجنال هايبر انتنسيتي هي والفلير واضحه جدا. اهم سيكونس فيهم بقى هو ده الديفيوجن والاي دي سي. ده التيبيكال برزنتيشن اوف ريستريكتد ديفيوجن اللي بيكون فيه الديفيوجن سيكونس في سيجنال هايبر انتنس والاي دي سي ماب فيها سيجنال هايبر انتنس. This is typical for restricted diffusion. اللي بيقول لي بالديستريبيوشن ده بالكلينيكال برزنتيشن دي ان هنا في acute infarction. تمام؟ الsusceptibility weighted image او الاس دبليو اي سيكونس ده سيكونس لو لقيت فيه ما يسمى البلومينج، يعني سواد حالك، يبقى انا عندي يا اما بلاد يا اما كالسيفيكيشن. انا هنا الاريا اللي انا بدرسها او الليجن اللي انا ببص عليه ما فيهوش حاجه زي كده، ما فيهوش بلومينج زي ما شفنا في محاضرات النظري، ما فيش بلومينج خالص. ف دي typical presentation of acute infarction affecting the right basal ganglia. طيب هل في distribution معين لفيسل معين ممكن يكون affected هنا؟ طبعا. البيزل جانجليا دي ليها arterial supply معين اللي هو الميديال واللاترال lenticular striate arteries. الميديال اللي بيغذي الكوديت، واللاترال lenticular striate arteries اللي بتغذي المفروض السبلاي يعني للانتيفورم نيوكليوس، والانتيريور كورويدال arteries اللي بتسبلاي البوستيريور لمب اوف انترنال كبسول، والانتيريور لمب والجينو اوف انترنال كبسول بيبقى جاي لها سبلاي من اماكن كتيره. المهم ان احنا عندنا ارتيريال سبلاي معين هنرجعه دلوقتي للبيزل جانجليا والانترنال كبسول. لكن الديستريبيوشن ده اللي بيبقى اخد الكوديت نيوكليوس انفاركشن، الانتيفورم نيوكليوس انفاركشن، الانترنال كبسول كله تقريبا. الديستريبيوشن ده لارتري كبير اللي هو اكبر lenticular striate artery اللي هو ما يسمى ب recurrent artery of Heppner. ولذلك انا عندي هنا وصف لازم يتكتب في الحاله، لو الحاله لونج، لو الحاله سبوت انا لازم اقول diagnosis كامل لحد السايد دي رايت ولا ليفت، بيأفكت ايه، البيزل جانجلي ولا لا، انفاركشن ولا مش انفاركشن، acute infarction ولا مش acute infarction، وانهي artery هو اللي occluded. فنموذج الاجابه اللي المفروض ان انا بحطه في الامتحان او بحطه في conclusion of the case، لو انا دي حاله في الليسته الصبح انا هكتب الكونكلوجن ازاي؟ ان this is a case of acute infarction of the right basal ganglia sequelae to occluded right recurrent artery of Heppner. اوكي، الاجابه لازم تتكتب كده، ان انا بندي جزء من الدرجه، او الاهم من الدرجه ان انا بحط الكونكلوجن ازاي في الليسته الصبح. لكن دي لو في امتحان احنا بندي جزء من الدرجه على ان هي acute وعلى ان هي infarction. السايت في حد ذاته ان هي رايت ما تنسوهاش، برغم ان هي ممكن ناس تتلخبط او تفوت منها حاجه زي كده، لا طبعا السايت مهم جدا. الانفاركشن افكتنج ايه، وايه هو الاوكلودد ارتري، تمام، اللي هو recurrent artery of Heppner. وبعد كده نبدا بقى اللجنه، يعني ايه recurrent artery of Heppner، ايه البلاد سبلاي اوف ذا basal ganglia. احنا دلوقتي هنبدا بقى نفتكر كده شويه معلومات عن الحاله دي. ان احنا عندنا الكوديك نيوكليوس is supplied by medial lenticular striate arteries اللي هي بتبقى branch من anterior cerebral artery البورت او الجزء الاول منه اللي هو ما يسمى بالاي 1. اللينتيفورم نيوكليوس بتسبلايد by lateral lenticular striate arteries اللي هي بتبقى طالعه من M1 او الجزء الاولاني من الميدل cerebral artery.
انما بقى الثالاموس لا، الثالاموس ما بتبقاش اخده من الانتيكول ستريت ارتريز، لا الميديال ولا اللاترال. الثالاموس بتبقى اخده سبلاي من البوستيريور سيريبرال ارتري، برانش صغيره منه اسمها perforating branches او perforating thalamic branches of posterior cerebral artery. الانترنال كبسول بقى في حد ذاتها سواء الانتيريور لمب او الجينو دي بيجي لها فاريانت بلاد سبلاي من الميديال انتيكول ستريت واللاترال انتيكول ستريت ارتريز. انما البوستيريور لمب انترنال كبسول على الرغم من ان برضه السبلاي بتاعه بيبقى فاريانت، انما اكتر بلاد سبلاي بيجيله من الانتيريور كوريدال ارتري، وده برانش من الانترنال كاروتيد ارتري على طول. تمام؟ الكلام ده مهم في ايه؟ ان انا ممكن اجيب لك حاله فيها انفوركشن في الكوديت بس، واقول لك ايه الارتري الاوكلودد، هيبقى ساعتها ده ميديال انتيكول ستريت. نيجي نجيب انفاركشن في الثالاموس يقول لك ايه الارتري الاوكلودد، لا ده ساعتها البوستيريور سيريبرال ارتري perforating branches منه هي اللي بتغذي الثالاموس. البوستيريور لمب انترنال كبسول ايه اللي بيغذيه؟ لما يبقى في عندك انفاركشن اخد بس البوستيريور لمب انترنال كبسول، فغالبا الارتري برغم ان هو حاجه فاريبل لكن غالبا هيكون الانتيريور كوريدال ارتري اللي طالع من الانترنال كاروتيد ارتري. ما ننساش ان في حاجه اسمها recurrent artery of Heppner اللي هو اكبر لنتيكول ستريت ارتري، وده الانفاركشن بتاعه بياخد كل الاريا دي. ما ننساش ان كل البلاد سبلاي ده فاريبل الى حد ما، انما هو ده الاساس بتاعه، هو ده اكتر فاريانت بيكون موجود. اوكي طيب ادي حاله تانية، مثال تاني لانفاركشن along recurrent artery of Heppner. احنا عارفين زي ما قلنا ان this is the thalamus supplied mainly by medial lenticular striate artery. This is lentiform nucleus supplied mainly by the lateral lenticular striate artery. الميديال lenticular striate بيبقى البرانش من A1. اللاترال lenticular striate بيبقى البرانش من M1. انما لما الانفاركشن يجي لي في كل ده يبقى الارتري الاوكلودد هو recurrent artery of Heppner. مثال تاني لحالة تانية خالص فيها infarction acute infarction along posterior limb of internal capsule. ايه اللي بيغذي posterior limb of internal capsule؟ anterior choroidal artery. posterior choroidal artery هل في حاجة اسمها posterior choroidal artery؟ زي ما في anterior بيغذي posterior limb of internal capsule بيكون في posterior choroidal artery، وده ليه سبلاي كبير. لكن اللي بيقول لي ان انا فعلا في حاجة مش مظبوطة او ان في infarction في الجزء ده، هو ده الاوكلوجن of posterior choroidal artery، هو ان بلاقي infarction around the area of choroid plexus. تمام؟ الميديال temporal loop كله احيانا بتextend بقى للثالاموس، احيانا بتextend للميد برين، انما الاساس بتاعي هو infarction بيكون حوالين الاريا of choroid plexus. الثالاموس زي ما قلنا قبل كده لما يجي thalamic infarction ده لا بيكون lenticular striate medial ولا بيكون lenticular striate lateral، لا ده بيكون من perforating branches of posterior cerebral artery. ما ننساش كمان ان انا لو عندي bilateral thalamic infarction ده ليه differential diagnosis كبير. اهمه في الانفاركشنز هو occluded artery of Purkinje، ده artery كده variant من البوستيريور سيريبرال، اتكلمنا عنه في المحاضرات برضو ان هو بيكون single artery بس طالع من البوستيريور سيريبرال artery، مش perforating branches كده، بيكون رايح يغذي الاثنين سلاماي. لو حصل occlusion ليه فده single artery، مش perforating من هنا و perforating من هنا، لا ده واحد المفروض واحد بيغذي الاثنين مع بعض، فلو حصل فيه occlusion بيدي الاثنين سلامك infarction. لكن كمان المنظر ده typical for internal cerebral vein thrombosis. اوكي في طبعا differentials كتير جدا لpoisoning لانفكشنز انواع معينه في بالذات الchildhood infections بتيجي في الاريا دي، انما احنا دلوقتي بنتكلم عن الديفرنشال diagnosis of infarctions هنا. خلاص احنا كده كان معانا حاله، وده الدسكشن السريع بتاعها اللي بيفكرنا بالجزء بتاعها كله كده في دروس النظري.